مساء الخير عليكم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. غير هو هاد لا فيديو شويه سبيسيال بيسكو ماشي نورمالمون انا مولفه كنحط دي فيديو في الويكاند. اليوم 8 ديسمبر، نهار عادي قلب السيمانه. اليوم 3 جراو عليا من الخدمه نو ماشي جراو عليا الخدمه بهذا المعنى، مي صيفطوني قال لك لا ما يمكنلكش تبقاي هنا في الخدمه بيسك لقينا حاله ديال كورونا عندنا في الخدمه، وفي الجروب ديالي كاين شي واحد جاتو كورونا، دونك ما يمكنليش نبقى في الخدمه، خايفين من العدوى تو. دونك قال لك غتمشي عندكم 2 سيمانات، نسينا الجروب ديالك 2 سيمانات تبقاو تخدم من الدار. دونك اليوم جيت للدار، صيفط على تيست ديال كورونا. غنديرو اول مره غادي ندير تيست، انا براسي ما عارفاش كي غادي ندير تيست بوحدي. غادي نوريكم، نخليكم معايا، غتشوفوا التيست، غتشوفوني مي غندير تيست وغادي نوريكم لي ريزولطا. بيان سور قلت هاد لا فيديو تقدر تنفع شويه الناس يعرفوا كيفاش يديروا التيست. انا ما عارفاش صراحه نتوما كيفاش تديروا التيست في المغرب. اللي عارفه ان هنايا في السويد كيمكن لك تاخذ رونديفو وتمشي للطبيب تيديروا لك التيست، غير هو شويه كياخذ بزاف ديال الوقت وكيخافوا كيقول لك من الاحسن الا كنتي مريض ما خصكش تجي هاتو. دونك دخلت الانترنت، عندنا واحد الصفحه في الانترنت، دخلت لها بالرقم الشخصي ديالي وصيفطت على التيست. كاين 2 حالات، يمكن لك تجيب تيست تمشي لا فارماسي كتجي شي واحد اللي ماشي مريض كيمشي كيجيب تيست، ولا كتهز طونوبيلتك وتتمشي لواحد البلاصه واحد العنوان وتما كدير تيست وكتعطيه لداك الناس. دونك انا صيفط لا فارماسي وغادي نجيب تيست نهار الخميس، وغنديرو نهار الخميس وغنوريكم الخميس ملي غنكون كنديرو اليوم 3. دونك غدا لا الخميس غادي ندير تيست. خليكم معايا غتشوفوا الريزولطا. اليوم نهار جديد. اليوم نهار 9 في الشهر. البارح تعقلوا درت سجلت لكم واحد لابارتي، قلت لكم راه جراو عليا من الخدمه، قالوا لي سيري بحالك ما بقيناش باغيينك، سيري تنعرفوك واش فيك فيروس ولا ما فيكش. اليوم خدامه من الدار. الصراحه خدامه العمل عن بعد مزيان صافا. غير هو كان قنط حيت ما كنتحركش بزاف، كنبقى جالسه على الكرسي وكنحس انه باغيه نتحرك، باغيه شويه د الحركه، سينو كنعيا. دونك اليوم قلت غادي ندير شويه د الملاوي باش راني غاسله يدي، راني ديجا راه مقبله وانا كنصاوب فيهم، غير قلت باش نهضر معكم شويه. قلت ندير مليويات صراحه، واخا هي انا راني ما مريضاش، لا ني في كيسيل شويه، حاسه بلا فاتيك، واحد لا فاتيك في شكل حاسه بلا فاتيك وكرشي كتحرقني، ما كنقدش ناكل. كنحاول انه ناكل شويه غير باش ما لان خصني ضروري ناكل، راكم عارفين خاص شويه د الانرجي باش الواحد يقد. دونك كنحاول انني ناكل شويه، ولكن غير تناكل قلبي كيتروع وصراحه كرشي ماشي هاديك. دونك قلت ندير شويه د الملاوي مع شويه ديال اتاي مغربي ونشوف واش نقد ناكل. دونك هانتوما كتشوفوني خايده. اليوم عجنت الملاوي غير بالطحين، الطحين ديال الفورس، حيت صراحه ما عندي حتى شي حاجه في الدار، وهما تيقول لك ممنوع تخرج، خاصك دابا صافي كارونتين، خاص كارونتين كيقول حنا كنقول لها كارونتين، والله ما نعرف، بقيت كنعرف اللغات نو ماشي ما بقيت كنعرف اللغات هاد. المهم راكم فهمتوني شنو بغيت نقول. قال لك اسيدي خليك حتى تعرفي لو ريزولطا ديال التيست، عادي يمكن لك تخرجي من الدار ويمكن لك تلاقاي الناس ايتو. دونك غدا ان شاء الله غادي نجيب تيست من لا فارماسي وغادي نديرو، غادي نجيب تيست في الصباح، قول ماشي الصباح بكري باسكو خدامه راكم عارفين، واخا خدامه من الدار مي بون عندي
سوايعي ما بين 9 و 12 كنكون اوكوبي، ما يمكنليش كيكون عندي اونلاين خدمه اونلاين، دونك ما يمكنليش نمشي في شي بلاصه. دونك من بعد 12 قول من بعد 12 غادي يمكن لي ندير تيست. غندير تيست وغادي نديه لا فارماسي في نفس النهار باش يديوه اللابوراتوار ويشوفوا لي ريزولطا. يعني الا درت لو تيست غدا قول لي ريزولطا يجيني تقريبا نهار السبت. كنتمنى انه يوصلني نهار السبت على اساس انه نرجع للخدمه نهار الاثنين، لان الجلسه في الدار ما زويناش، عييت صراحه. هادشي غير اليوم غير اليوم لانه كان عندي بزاف ما يدار، ومع عارفين انه دابا بقات لنا غير 2 سيمانات. حنايا عارفين ان هنايا كيحتفلوا بنويل، وفي نويل كلشي ساد، دونك بقات لي غير 2 سيمانات وصافي كلشي. يعني ما يمكن لي ندير حتى شي حاجه من بعد في العطله ديال نويل. دونك صراحه باغيه نفك شي امور قبل ما ناخذوا العطله ديال نويل. خايه ماشي شي عطله، ما نجلسش، خاصني نطلب كونجي وما عنديش بزاف ديال الكونجي. يعني تقدر نجلس غير من 24 ديسمبر يمكن لو 3 ديسمبر، هادو ما يمكن لي غادي ناخذ لو 3 جانفي بغيت نقول لكم. دونك فوالا كي كتشوفوني انا اليوم قلت ندير مليويات. ديجا هانتوما كتشوفوني راني خايده، درت 4 اللي لويت، دايره المقله كتسخن البوطه. غادي عجناهم كي قلت لكم غير بالفورس والماء، وشويه د الخميره شويه د الملحه وبس. وكنطلقهم بشويه ديال الزيت، مي كنطلقهم غير قطع، سينو كيروعوا لي قلبي. الا كانوا مزيتين ما تنقدش ناكلهم، حيت ناكلهم كرشي كتبدا تحرقني. دونك كنطلقهم غير بشويه ديال الزيت، ومن بعد كنرش عليهم شويه د السميده وصافي. كنخليهم يطلقوا على جنب. هذه ديجا مصاوبه، غادي نطلقها بحال هكا باش غادي نبدا نطيب. هي واخا راه مازال خصها الوقت باش تزيد تطلق، شفتهم خاصهم الوقت باش كيطلقوا راسهم. ايوا سيدنا، المهم هادشي اللي بغيت زعما نقول لكم، بغيت نشارك معكم هاد الايام اللي انا جالسه فيها دابا هنايا. وانتوما راكم عارفين يعني بالنسبه راه لا هنايا في اوروبا ولا في المغرب راه كان عندهم كيقولوا له حصر صحي كيقولوا له. ما ديوش عليا انا في هاد الكلمات هادو شويه صح. المهم دونك فوالا انا خايده مع ملاويه، غادي نديرهم يطيبوا. بلاتي نوريكم لي ريزولطا. دابا انا اليوم ما دايراش صراحه، ما دايراش معكم باش غادي نوريكم كي كيطيب الملاوي اولا كي كيوجدوا الملاوي. كلشي كيعرف يصاوبهم. انا بغيت نشارك معكم نهاراتي دابا في هاد لا بيريود هادي. دونك اسيادنا هادشي اللي كاين. الله يخرج العاقبه على خير وصافي. حيت صراحه ما فيها لا سخانه لا حتى شي حاجه. كي قلت لكم الحاجه الوحيده انني في شويه كيسيل، و حلقي شويه كيحرقني شويه ماشي بزاف. مي حاسه بداتي بحال اللي ركب فوق مني، بحال اللي داز فوق مني كاميو. هذه الحاجه الوحيده اللي حاسه انا داتي كتحرقني، راسي شويه الدوخه. مي ابار سا ما كاين صراحه حتى شي حاجه. هادشي اللي كاين. خليونا نكمل معكم. كوكو، انا رجعت لكم اليوم عاود. اليوم الخميس 10 ديسمبر. واليوم الخميس شنو معناتها انه اليوم غادي ندير تيست. يلا جاني تيست من لا فارماسي.
كتشوفوه كي داير. كاين انستركسيون كتقراهم، خنشه في قلب منها هذا بحال ديال اللي كينقاو به الودنين، هو طويل. كاين واحد الخشبه، وكاين واحد لو توب، وكاين واحد لو برودوي داير بحال الماء. المهم انا الصراحه ما بغيتش نحلو دابا، خصني نغسل يدي بعدا، هي الاولى نغسل يدي عاد نكلي نحل الخنشه. ما بغيت نوريكم، غادي تبقاو معايا حتى ندير لو تيست، وغنوريكم بالضبط كيفاش غادي ندير له. اليوم حاسه براسي مزيان، شويه نيفي كيسيل، شويه البلاصه كتحرقني حيت كل ساعه كنصوت نيفي، مي حاسه براسي مزيانه. ابارك كتشوفوا وجهي دايره بحال شي موميا مي بون ماشي مشكل. دونك غادي نغسل يدي بالماء سخون والصابون، وغادي نحل هادي وغتخليكم معايا باش غادي نشوفوا المراحل بالضبط كيفاش غادي ندير تيست. دونك يلا غسلت يدي داتي، دابا غادي تيست غنحلو، غنقرا، غنحاول نتبع لي زانستركسيون اللي كاينين كي كتشوفوا. فوالا كيجي كيقول لكم على لي زانستركسيون، فيه مكتوب تيست جاي بلي زانستركسيون، جاي فيه واحد المحلول ديال الملحه هذيك باش كتقبط اللسان باش دير تيست. هذا لو توب فين كتحط داكشي اللي غتصيفط لابوغاتوار. واحد هذا اللي كتحشي في حلقك باش تاخذ تيست. وهذا ديال البزاق، وخنشه ديال الميكا فين كدير كلشي. دونك غادي نحاول انني نقرا شويه باش نعرف كي غادي ندير التيست ونرجع لكم. دونك اول حاجه غادي نبدا بهذا المحلول هذا ديال الملحه. قال لك غادي تقطروه في النيف، نص المحلول في التقبه ونص الاخر في التقبه الثانيه. دونك غنبدا بهذا وغادي نقطرو كي قلت لكم، ونخليه من 10 حتى 15 ثانيه عاد باش نقدر نكمل ليطاب الثانيه. دونك نبداو. هابط، كيهبط لك هنا، كيهبط لك مع الجوف النص. هابط كيتسارع مع راساتو دايز. دابا ها هو درت النص، دابا غنمشي للاخر غندير النص اللي بقى. كيهبط كتحويه في النيف كيخرج لك الحلق. شويه الدموع مي سي با غراف. دونك غادي نتسنى 10 حتى 15 ثانيه. عيني كيدمع. 10 حتى 15 ثانيه. هذا وخويتو 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
دابا غادي غنوجد هذا، غادي نحلو هذا اللي غادي نحشيه. في الاولى نحشيه في حلقي وغنكرط الحلاقم ونكرط الحلق، ومن بعد غنخرجو ونحشيه في نيفي ونكرط. دونك غنحشيه في حلقي هو الاول، ومن بعد نحشيه في كل ثقبه النيف غنحشيه ونكرط 5 حتى 7 ثواني. بسم الله توكلنا على الله. بحال هكا. دونك غادي نخليكم دابا نشعل يمكن الضو. ديزولي. غنكمل ونرجع لكم. فوالا يلا ساليت تيست. حلقي شويه في شكل، نيفي في شكل، كلي في شكل. درت قطعت داك هذا حشيته في هادي، من بعد ما كررت في حلقي كررت في نيفي بجوج هنا وهنا، من بعد بزقت في هذا وحشيت فيه داك القطن وبقيت نحرك 5 حتى 7 ديال الثواني، ومن بعد هرست هذا وحشيت في هذا التوب هذا. دابا غادي نديرو في الخنشه. هاد الورقه فيها سميتي، فيها كنيتي، فيها لي زانفو عليا. دابا غادي نحشيه، غنحشيه هنا وغادي نديه لافارماسي ونتسنى الجواب. مي غيجيني الجواب غادي نقول لكم لي ريزولطا. يلا دايو معايا. السلام عليكم مره اخرى. رجعت لكم اليوم بعد التيست اللي كنت درت ديال فيروس كورونا. اليوم الحد، غير هو ما قدرتش نصور قبل، ما قدرتش نفيلمي قبل، كنت شويه عيانه. المهم لو ريزولطا جاني الجواب نهار درت التيست الخميس. الجمعه في الليل جاني الجواب، صيفطوا لي ميساج وصيفطوا لي ايميل قالوا لي دخلي لهاد الصفحه وغادي تلقاي الجواب. المهم منين دخلت لقيت لو ريزولطا، ولو ريزولطا الحمد لله نيجاتيف. دونك ما فيهاش كورونا الحمد لله يا ربي، حمدتك وشكرتك. وحيت ما فيهاش كورونا غادي نرجع للخدمه دابا نهار الاثنين ان شاء الله. غادي نرجع لخدمتي. غير هو وليت كنخاف بزاف دابا حيت ما فيهاش كورونا، وليت كنخاف بزاف. دونك غادي نحاول انني ناخذ جميع الاحتياطات سواء في الخدمه او في الطريق للخدمه او لا الناس اللي كنتلاقى وكنهضر معاهم. المهم في حياتي اليوميه غادي نحاول ناخذ احتياطات اكثر، لانه ما بغيتش الصراحه الله يبعد علينا هذا الوباء والله يخلينا ديما سالمين. المهم هادشي اللي كاين. بغيت كي قلت لكم بغيت نشارك معكم هاد الاكسبيريونس هادي، وكنتمنى ان هاد الوباء يمشي، لانها عيينا بصح عيينا. ما بقينا نتلاقاو لا لا فامي، ما بقينا نتلاقاو لا لي زامي، ما يبقى الواحد يسافر، ما بقى الواحد يخرج، خدمتك ما كديرهاش بحال كي موالف تدير. دونك الله يدوز هاد العاقبه على خير وترجع الامور كي كانت قبل. دونك سيادنا هادشي اللي كاين. كنتمنى انني ما كنتش ثقلت عليكم في هاد لا فيديو، طولت بزاف. يا ربي دعيو، لانه والله العظيم عيينا. كنظن ان العالم كامل عيا، ماشي غير كنبقى ندور وكنقول راه ماشي غير انا، راه العالم كله راه عنده نفس المشكل. الله يفك الامور على خير. يلا سيادنا.